لو لسه بتداري كرشك بالتيشيرت الواسع وبتقنع نفسك ان دي عزوة وان الراجل من غير كرش ما يسواش قرش، يبقى انت بتضحك على نفسك. الحقيقة المرة ان جسمك المرهلط المدهن هو اول اثبات ان انت ما عندكش سيطرة على نفسك. انا كابتن عنتر، والنهارده هقول لك على الخلاصة اللي هتنسف لك الكرش ده في ثانية الا ثانية، من غير بقى ما اقول لك عيش على ورق خصاية واعمل صيام متقطع والحاجات دي كلها. افهمك اللعبة من جوه من غير هري كتير ومن غير تعقيد. بيجي لي شباب في الجيم ويقولوا لي يا كابتن انا باكل طقه واحده في اليوم وما بخسش، انا الحرق عندي ميت. ولما باجي امسك الورقه والقلم معاه، طب تعالى يا عم نحسب نشوف الطاقه دي، بشوف طاقه هي طاقه كابوس، طاقه العمر، طاقه عباره عن مكرونه بشاميل وبيبسي وشيبسي وبسبوسه وحلويات ومكسرات وحاجات بص تخرب الدنيا خالص. واغلبيه الناس فاكره ان التخسيس بيبقى دايما بالكميه مش بالحسبه، وهنا بيجي السر اللي بيوقع 90% من الرجاله اللي بتعافر عشان تخس. ايه هي السعرات؟ من الاخر هديك مثال بسيط افهم لك الدنيا كلها. جسمك بالظبط عامل زي ميزانيه شغلك، بتقبض مرتب وبتصرف منه. يعني المرتب اللي انت بتقبضه هو الاكل والسعرات اللي انت بتدخلها لجسمك، والصرف هو الحرق اللي جسمك بيحرقه. لو جينا ضربنا مثال طبيعي كده، انت دلوقتي بتدخل جسمك وبتصرف اقل من اللي انت دخلته، طبيعي ان انت ايه هتحوش. بيجي لك مرتب بتصرف اقل من اللي انت بتقبضه بكتير، فالفلوس اللي هتفيض هتحوشها. هي بالظبط نفس الفكره. السعرات اللي داخله لو كتير مقارنه باللي جسمك بيحرقه برضه هتحوش، بس هتحوش ايه يا وحش؟ هتحوش دهون. ببساطه عشان تخس لازم تقلل اكلك عن اللي جسمك محتاجه في اليوم الطبيعي. ودي القاعدة الأولى والأساسية اللي بيعتمد عليها أي نظام تخسيس في العالم، ما يقدرش يخرج بره القاعدة دي. تقليل السعرات. تقليل السعرات مفيش أي نظام تخسيس في العالم يقدر يطلع براها. بص يا وحش، لو هديك الزتونة أو الخلاصة إن أنت تخس هديهم لك في 4 حاجات يعتبر. ال4 حاجات دول لو عملتهم مش هتحتاج تعمل اكتر من كده وهتلاقي نفسك بتخس. اول حاجه قلل سعراتك، نظف اكلك، العب كارديو، اشرب ميه. دي الزتونه بتاعتك. لو عملت ال4 حاجات دول قسما بالله هتلاقي نفسك بتخس من غير ما تحس. طب رقم واحد قلت لك قلل سعراتك، ودي لسه متكلمين فيها واتكلمنا عليها الفيديو اللي فات. رقم اتنين نظف اكلك. طب انضف اكلي، طب اعمل ايه؟ ابعد عن ايه؟ رقم واحد تبعد عن الفاست فود، الاكل السريع والسكر. دول اعدائك، اعدائك في رحلتك. اتنين الاكل السريع واللي معمول بالزيت المهدرج والسكر. الاتنين دول انت لو بعدت عنهم انت هتبقى في حتة تانية. طب ماشي يا عم عمرو، احنا بعدنا عن دول، ناكل ايه بقى؟ اقول لك يا باشا، رقم واحد والاساس بتاعك وعمود جسمك البروتين. البروتين هو اللي بيخليك جسمك رياضي. ليه؟ بيبني العضل وفي نفس الوقت بيشبع. طب البروتين زي ايه؟ زي الفراخ، اللحمه، السمك، التونه، البيض، الجبنه القريش، العدس. كل دي مصادر بروتينات تقدر تاكلها، بس برضو تاكلها بسعرات معينه من غير ما تحسب اكلك ولا كأنك بتعمل حاجة. تاني حاجة ايه بقى يا باشا؟ الكرب. طبعا الكرب احنا ما نقدرش نستغنى عنه لان ده اللي بيديك طاقة، بس احنا بناكل الكربوهيدرات النظيفة زي الرز، البطاطس المسلوقة، البطاطا، الشوفان. وحاجة أساسية لازما تكون في أكلك وفي كل وجباتك: السلطة. السلطة بتبقى عبارة عن ألياف، ويعتبر بتسد معاك المعدة بسعرات شبه معدومة. فطبعا بقى ما تنساش، عرفت تاكل ايه؟ وهرجع هعيد تاني: أعدائك تبعد عنهم الأكل الجاهز والسكر. أي حاجة معمولة بزيت مهدرج ابعد عنها، أي سكر ابعد عنه، أي عصائر معلبة ابعد عنها. كل اللي أنا بقولك عليه دوت بيدخل في الدم، بيتخزن على هيئة دهون ومن غير ما يحسسك بربع جرام شبع. يعني مشكلة تاكل مهما تاكل وتشرب مهما تشرب من العصاير ومن السكر دوت، انت برضو ما بتشبعش. طبعا عاوز تبدأ من بكرة صح؟
اقول لك على حاجه التزم عليها وهتنفعك. لما تيجي تاكل خلي نص الطبق بتاعك بروتين وسلطه، والربع الاخير خليه كارب. يعني دايما خلي البروتين هو اللي عالي والكارب يكون اقل من البروتين. دي الحاجه التانيه، انا عايزك تنسى حاجه اسمها سكر. شيل السكر ده من حياتك نهائي، شيل السكر ده من حياتك نهائي، وما تسألنيش ليه، بس لما تشيل السكر وتبعد عن السكر هتعرف ليه. والاهم بقى من ده كله اللي هيفرق معاك، انزل اتمرن. لو انت طبقت كل اللي انا بقول لك عليه دوت انت فعلا هتخسر دهون، بس لما تخسر دهون ايه بقى اللي هيكون مكان الدهون؟ هتحس ان انت جلدك واقع. انما لما تنزل دهون والدهون دي تزيد مكانها عضلات، لا انت هتحس ان انت جسمك بيتنحت، جسمك بيترسم من اول وجديد. عكس ما تخس من غير ما تتمرن هتلاقي ان انت جلدك واقع، تحس ان انت في ترهلات واصله لك. وفي الاخر حابب اقول لك ان جسمك هو المكنه اللي انت بتشتغل بيها. لو المكنه دي باظت ولا شغل هينفع ولا نجاح هيكمل. ولو انت حابب انك تتغير وتسيطر على نفسك اكتب لي انا جاهز في الكومنتات، واعمل سبسكرايب عشان الفتره الجايه هنتكلم عن حاجات كتير تغير بيها جسمك. وما تنساش تبعت الفيديو دوت لصاحبك اللي مش عارف يخس. وزي ما بنقول كل حلقه، محدش ينفعك غير نفسك.